السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، واهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة ان شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة على شكل الزهرة، مميزة جدا وجميلة وسهلة وبسيطة في نفس الوقت لعمل مفرش للسفرة، او كمان ممكن نستخدمها لعمل شال مستطيل. اتمنى فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. بنستخدم الخيوط الخاصة طبعا لو هنعمل مفرش للسفرة، بنستخدم خيوط قطن او الخيوط اللي هي الميكس ما بين القطن والاكليريك، او بنستخدم الخيوط الاكليريك اللي هي بتكون زي ديفا وديفا بلس واليس كوتون جولد، بيكون 55% قطن و45% اكليريك. وعندنا الخيوط الحرير وغزل المنجد وغزل الصياد اللي هو بيكون الخيط النايلون، بس بيكون طبعا احنا عارفين ان ابرته بتكون صغيرة شوية، او انك بتستخدمي الحجم الكبير منه. وممكن نستخدم طبعا اي نوع خيط احنا حابينه. طيب لو بنعمله كشال مستطيل هتستخدمي الخيوط القطن، مثلا انك بتستخدمي خيوط القطن المصري او اليس كوتون جولد، او بتستخدمي خيوط الصوف اي نوع انتي حابه. بستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك مع ابره رقم 3.5 ملم. بنبتدي نشتغل. في البداية ببتدي أكون دائرة سحرية على 2 من الأصابع، بسيب مسافة من الخيط، وعلى 2 من الأصابع ابتدي ألف الخيط وارجع للخلف واجي تاني للأمام. هجيب الخيط مش جنب بعضه، لا عكس بعضه بشكل حرف الإكس، وارجع تاني للخلف. هلف إيدي الناحية التانية. بتكون عندي هنا حلقتين، بنزل تحت الحلقة الأولى وأسحب من تحتها الحلقة التانية. هلف إيدي واحدة واحدة وأخرج الخيط واحدة واحدة من إيديا، وأتأكد إن طرفين الخيط داخل الدائرة السحرية. طرف خيط البداية بحافظ عليه اقفل الدائرة السحرية في النهاية، اما طرف الخيط المتصل بالشلة ببتدي ارفعه على ايدي عشان ابتدي اشتغل. هبتدي اشتغل داخل الدائرة السحرية 12 غرزة عمود بلفة. قبل ما اشتغل في الدائرة لازم اقفلها. ازاي بقفلها؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بسحب الخيط واخرج منها. بسم الله الرحمن الرحيم. كده عملت سلسلة. السلسلة دي قفلت لي الدائرة السحرية. هرتفع كمان عليها سلسلة، وهعتبر السلسلتين مجرد سنادة بس توصلني لارتفاع مقارب للغرزة الاولى اللي هبتدي اشتغلها، وهي غرزة العمود بلفة. طبعا هي ولا ارتفاع غرزة عمود ولا عمود بلفة، هي لا شيء، يعني احنا مش بنعتبرها اي حاجة عندي من العدد، مجرد سنادة. هبتدي اشتغل عمود بلفة. ازاي بشتغله؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة اصبح معايا كده حلقتين. بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج معايا كده على الابرة 1 2 3. هسحب الخيط واخرج من حلقتين، هيتبقى معايا 2 هسحب الخيط واخرج منهم. كده عمود 2 3، وبكمل لغاية ما بيكون معايا 12 عمود بلف. في نهاية السطر بقى معايا نعد مع بعض. بسم الله كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. نشتغل رقم 12 ونغير اللون كمان في نهاية الغرزة. بلف الخيط، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج معايا 3 حلقات، هسحب من حلقتين، اتبقوا 2. هسيب بقى اللون ده وابتدي اجيب اللون الجديد اللي بشتغل بيه. نقدر نشتغل المفرش كله او الشال كله ببقايا الخيوط، وكمان خصوصا كل سنة وانتم طيبين، داخل علينا عيد الام، وكل سنة وكل الامهات بخير يا رب. تقدري تكوني شال مستطيل مميز جدا وجميل لعيد الام. طيب كده بعد ما خلاص خلصنا السطر بتاعنا واشتغلنا العمود الاخير، ببتدي اسحب بقى خيط البداية، اقفل منتصف او مركز الدائرة. كل الخيوط اللي انا مش هشتغل بيها خيط البداية على الخيوط اللي احنا طبعا لسه ضايفينها باخدها معايا خلف الغرز. الغرزة الاولى اللي اشتغلتها، وبضيف معايا على الابرة كمان كل الخيوط اللي انا عاوزة اخفيها داخل الشغل، واسحب الخيط واخرج من الحلقات دي كلها ومن الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. زي ما احنا شايفين بالشكل ده. كده خلصنا السطر الاول. طيب السطر التاني بيكون تزايد على كل الغرز، بمعنى اني بشتغل فوق كل فراغ مرتين، يعني 2 عمود بلف. انكريز يعني تزايد فوق كل غرزة. 1 2 سلسلة، وبعتبرها بس سلسلتين ارتفاع مش موجودة معانا من العدد، مش بحسبها من العدد. فوق اول فراغ هو بشتغل انكريز 1، كمان مرة في نفس الفراغ 2 عمود بلف، وفي كل فراغ هيقابلني بشتغل 2 عمود بلف. ده تاني فراغ 1 2، وهكذا تزايد فوق كل السطر لغاية ما اوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر بقى معايا ضعف العدد اللي كان معانا في السطر الاول، وهو 12 غرزة، بقوا 24 غرزة عمود بلف. الخيط اللي احنا طبعا اشتغلنا عليه السطر كله بسيب منه 10 سنتي، وببتدي اقص الخيط، وبإبرة التنظيف ببتدي انضف الخيوط. بقفل بمنزلقة فوق اول غرزة ارتفعتها، وخيط البداية لسه موجود معايا. هخفي الجزئية البسيطة دي، هي دي بس اللي بسحبها معايا دلوقتي، او لو حابين ان انتوا تقصوها مفيش اي مشكلة.
زي ما احنا شايفين. احنا طبعا ممكن نضيف اللون في نهاية الغرزة الأخيرة زي ما عملنا في السطر اللي فات، وممكن بطريقة تانية، وانتوا عارفين ان انا بحب دايما نشرح كل الطرق اللي ممكن نستخدمها في الشغل. انك بعد ما قفلتي بغرزة منزلقة بلف الخيط، بسيب منه مسافة بسيطة، الف حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة، اسحب الخيط واخرج منها، طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. ابتدي اسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة. الخيط الاخضر او الزيتي ببتدي تاني اسحبه معايا تحت الشغل لمسافة السطر كله، لو انتي مش عاوزة تستخدمي ابرة التنظيف. سلسلتين ارتفاع، وزي ما قلنا هم مجرد سلسلتين فقط لا غير. طيب السطر ده اول غرزة انكريز تزايد، يعني بشتغل فوقيها مرتين، والغرزة اللي بعدها بشتغل فيها مرة واحدة بس. 2 1 2 1 وهكذا. تزايد بقى غرزتين عمود بلفة في نفس الفراغ كده، واحد كمان مرة عمود في نفس الفراغ، الفراغ اللي بعده عمود واحد بس، يبقى هنا 2 هنا واحد بس. نرجع تاني انكريز، 2 عمود بلفة في الفراغ اللي جاي، واحد وكمان مرة عمود، يبقى كده 2 في نفس الفراغ، هنا عمود واحد بس، ونفضل عمودين عمود عمودين عمود عمودين عمود لغاية ما اوصل الى نهاية السطر. 2 1 2 1 وهكذا. في نهاية السطر بيكون عندي اخر غرزة فيها عمود واحد، ببتدي بعد كده اقفل بمنزلقة فوق اول فراغ اشتغلناه زي ما احنا شايفين بالشكل ده. ابتدي اضيف اللون الرابع. وبصوا يا بنات، الوحدة اللي انا اشتغلتها دي ممكن نعمل زيها بالظبط، ان انا اضفت هنا بقى عندي كام لون، واحد اتنين تلاتة اربعة، طبعا هو ده هو اللي احنا قررناه اللي كان موجود عندي تاني سطر. فانتي ممكن تعملي كده، انك تكرري بعض الالوان الموجودة عندك، ممكن تشتغلي الوحدة بلونين تلاتة باكتر زي ما انتي عاوزة، يعني عدد السطور اللي عندك. طبعا ما عدا الاتنين اللي في الاخر دول بيكونوا بلون واحد، يعني مش هنقدر نقول ان واحد هيكون بلون والتاني بلون، لا الاتنين بيكونوا لون واحد. وعندك كده لون اتنين تلاتة اربعة خمسة، او انك تشتغلي بلونين وتقسمي طبعا عدد السطور على اللونين، او تشتغلي بثلاث الوان او باربعة او بالخمسة زي ما احنا بنشتغل مع بعض النهاردة. ببتدي اضيف اللون الجديد، واللي هسحبه دلوقتي هو اللون الابيض. سلسلتين ارتفاع، وابتدي في اول فراغ انكريس تزايد، يعني فيه 2 عمود بلفة في نفس الفراغ الاول. الفراغ التاني كمان انكريس تزايد، يعني 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، واحد كمان مرة 2. هاخد سلسلة مسافة وهبتدي الف الخيط على الابرة، اسيب فراغ تحت السلسلة اللي انا اخدتها واروح للفراغ اللي بعده وابتدي اشتغل. سطري كله بيكون غرزتين فوقيهم تزايد وسلسلة تحتها غرزة ما بشتغلش فيها خالص. واحد اتنين كمان واحد اتنين في نفس الفراغ، يبقى كده غرزتين غرزتين سلسلة واحدة بس، هلف الخيط على الابرة بسيب فراغ واروح اشتغل اتنين اتنين سلسلة اتنين اتنين سلسلة وهكذا، بحيث يكون معايا 4 أعمدة ما بعديهم سلسلة 4 أعمدة وهكذا. هيكون عندك 12 مجموعة، كل مجموعة فيها 4 أعمدة. بكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وبعد اخر مجموعة اشتغلتها زي ما احنا شايفين بيكون ده الشكل معايا. بروح بقفل بغرزة منزلقة فوق اول غرزة اشتغلتها. بسم الله الرحمن الرحيم. وابتدي اضيف اخر لون موجود معي، بقفل عقدة البداية وبسحب الحلقة بتاعتي من تحت الخيط على الابرة بالشكل ده. هبتدي ارتفاع سلسلة وداخل الفراغ، هرجع بقى للخلف كده يا بنات لمكان السلسلة، ادخل اسحب الخيط واخرج واشغل غرزة حشو زي ما احنا شايفين. هبتدي بس عشان الخيط البداية ده انا مش هينفع اشتغل عليه دلوقتي لاني مش بشتغل على الاعمدة، فهبتدي ادخل اجيبه كده وارتفع سلسلة ارجعه الناحية التانية وارتفع سلسلة، وبكده خلاص هو انا كده اخفيته معايا. اما الخيط اللي هو اللون التاني اللي بنفسج او البتنجاني ده، ابتدي اسيب منه 10 سنتي وبقصه بابرة التنظيف بخيطه داخل الشغل من الخلف. كمان سلسلة، يبقى كده اشتغلت 3 سلاسل يا بنات. بمسك السلسلة الأخيرة وبعد كده ببتدي ارتفع 1 2 3 سلسلة، هسيب التلاتة واروح للسلسلة اللي انا حاطة ايدي عليها اللي هي رقم 4 بالنسبة لي ورقم 3 من الارتفاع بتاعنا لتحت. هسحب الخيط واخرج منها، وكمان عندي على الابرة حلقتين كده، الحلقة اللي سحبتها والحلقة اللي عندي
هخرج اسحب الخيط واخرج من الحلقتين وارجع تاني ارتفع 3 سلسلة كمان، 1 2 3. هسيب الاربعة عمود فوق السلسلة من تحتها بدخل اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة حلقتين، هسحب منهم الخيط واخرج، بقى معانا كده غرزة حشو. هرتفع 1 2 3، حط ايدك على السلسلة التالتة وارجعي تاني ارتفعي 1 2 3. نسيب الثلاث سلاسل واروح للسلسلة اللي انا كنت حاطة ايدي عليها، ادخل اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة حلقتين، هسحب الخيط واخرج منهم وارتفع كمان 3 سلسلة، 1 2 3. عندي على الابرة حلقة، بدخل فوق السلسلة اسحب الخيط واخرج، بقى معايا حلقتين هسحب الخيط واخرج منهم كده بغرزة حشو. وبكرر السطر بتاعي كله بنفس الطريقة، هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني كده بعد ما اتكونت الزهرة معايا. اخر مجموعة طبعا اشتغلتها 3 سلسلة وبيكوت و3 سلسلة، اروح في اول غرزة حشو اقفل بغرزة منزلقة. طيب انا محتاجة اشتغل في منتصف السلاسل اللي هي بالنسبة لي عبارة عن غرزة بيكوت. همشي بمنزلقة على السلاسل الاولى كده، 1 2 3، وكمان هدخل داخل الغرزة نفسها اللي هي الثلاث سلاسل البيكوت دول بغرزة منزلقة. ارتفع سلسلتين، وزي ما قلنا مع بعض يا بنات دايما خلاص نكون حافظين ان دول مجرد سلاسل ارتفاع. لما هشتغل معاكم حاجة هتكون هي الارتفاع وهتكون من العدد معايا هقول لكم اكيد طبعا في الوقت ده. نبتدي نشتغل 4 عمود بلفة داخل الفراغ. عندي 1 2 3 4، 1 2 3 سلسلة، وكمان 4 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 3 4. كده بكون خلصت الشغل فوق الجزء الاول السلاسل الاولى مباشرة وبدون اي مسافات او اي سلاسل. بلف الخيط على الابرة وبدخل في البيكوت اللي بعدها 4 عمود. 1 2 3 4. طيب انا لو بكمل الوحدة الاولى، طبعا الوحدة الاولى عندي بتكون كاملة بسلاسلها بكل حاجة احنا بنشتغلها. طيب لو انا خلاص دلوقتي دي الوحدة التانية وهبتدي اشبكها معايا في الوحدات اللي هي المقابلة ليه، بعمل ايه؟ انا بعد ما اشتغلت 4 عمود بلفة كنت باخد هنا 1 2 3 سلاسل، لا هاخد سلسلة واحدة بس من التلاتة، وهجيب الوحدة اللي انا هبتدي اشبك فيها خيطك لفوق فوق الوحدة حتى كمان اللي انتي هتشبكي فيها، وابتدي ارفع الوحدة. ومن تحت عندي هنا في القاعدة في ظهر الوحدة ببتدي من عند السلاسل التلاتة، هدخل اسحب الخيط واخرج معايا كده على الابرة حلقتين، هسحب الخيط واخرج منهم، بكون كده كأني اشتغلت غرزة حشو. ومن فوق ادتني فراغ كأن هي سلسلة رقم 2، وارتفع كمان سلسلة، يبقى عندي كده 1 2 3 سلاسل او 3 اماكن اللي هي طبعا بيكون عندي مكان الثلاث سلاسل. وارجع تاني اشتغل 4 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 3 4. تاني برجع اكرر معاكم، بروح للمكان اللي بعده 4 عمود. 1 2 3 4. بدل ما هرتفع 3 سلاسل هرتفع سلسلة واحدة، هروح للمكان اللي المفروض اشبك فيه. انا شبكت هنا يبقى ده اللي بعده، هنزل من تحت السلاسل الثلاثة في الخلف، هسحب الخيط وهخرج معايا على الابرة كده حلقتين، هسحب الخيط واخرج منهم هما الاتنين وارتفع كمان سلسلة، يبقى كده كأني ارتفعت الثلاث سلاسل. بالفعل انا ارتفعت سلسلة في الاول وسلسلة في الاخر، لكن التانية او اللي هي تالت واحدة في العدد تعتبر معايا غرزة حشو، لكن بتديني من فوق فراغ بشكل حرف الفي كأنه سلسلة. كمان 4 عمود بلفة في الفراغ بتاعي تاني. 1 2 3 4. وبكمل الوحدة بتاعتي كلها بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين. وبصوا وحدة جميلة جدا ومميزة، وكمان المميز فيها انك تستخدمي بقايا الخيوط. ومش بس كده، كمان ان زي ما احنا شايفين بصوا، يمكن الوحدة معايا جايبة قطر الوحدة جايب شبر معايا. انا معرفش من نسبة طبعا لحجم ايد كل واحدة فيكم، لكن هي حجمها كبير. تعالوا نقيسها بالمتر ونشوفها قد ايه.
نبتدي نقيس الوحدة. انا عايزة بس نمسك كده. عندك الوحدة 7 سنتي، يعني الوحدة 7 سنتي، يعني تقدري تكوني منها شال بطريقة سريعة جدا وسهلة وبسيطة، أو نكون منها مفرش سفرة، وخصوصا داخل علينا موسم الربيع وطبعا الزهور والورد كله. كل سنة يا رب وانتم طيبين. أتمنى يا رب إن مفرشنا النهاردة أو وحدتنا النهاردة تكون سهلة وبسيطة عليكم، واللي هيعملوا كمان هدية لعيد الأم كشال مستطيل. كل سنة يا رب وأمي وكل الأمهات يا رب اللي في العالم كله بخير وصحة وعافية وسعادة، وكل سنة كلكم وانتم طيبين. أتمنى إن فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. فضل الله يسع أمرا. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.